يقولون إن إبراهيم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي هاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم قال أعلم أن الله على كل شيء قدير وإذ قال إبراهيم وإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله الذي آدم ومن هو آدم إبراهيم فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم والله يعلم أنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم وإبراهيم